في عام 1919 كان العالم والمستكشف خوليو سيتي يستكشف مرتفعات الإنديز والتي تقع في بيرو، حين عثر على مركز يسمى مركز تشافين دي هانتر، وهو مركز للاحتفالات الدينية يقع على ارتفاع أكثر من 10,000 متر فوق سطح البحر. ويبدو أن تلك الحضارة ازدهرت في الفترة من 500 و 1200 قبل الميلاد، ويقدر عمر تلك المستوطنة المكتشفة بأكثر من 3300 عام. وهذا المبنى الذي تم اكتشافه يحتوي على ممرات غريبة تحت الأرض، وعثر على قطع أثرية نادرة. كما تم اكتشاف أسرار مثل أن الكهنة كانوا يستخدمون مواداً لها تأثير نفسي على من يدخل ذلك المعبد، ومؤثرات صوتية غريبة عرفت قبل آلاف السنين.